فوجئت بخبر غريب جدا. المدينة الجامعية لجامعة المنوفية، مدينة الطالبات، النهاردة الطالبات قال لك ده في حد دخل علينا وعرانا واحنا نايمين بعد منتصف الليل، ولما قاموا مزعوجين جريوا وراه دخل الحمام. داخل مدينة الجامعية، مدينة الطالبات في جامعة المنوفية. خدوا بالكم انه المهازل جوه المدن الجامعية كتير قوي. يعني لو رصدنا السنة دي هنلاقي بلاوي سودة، هنلاقي بعض المطاعم فيها، هقول لي في الاكل فيه حاجات صعبة ما اقدرش اقولها عشان ما اقربش الناس. هنلاقي حالات شذوذ جنسي، هنلاقي مخدرات، هنلاقي شبكات دعارة، هنلاقي هقول ايه هنلاقي مشرفات بتحرض الطالبات على الفسق، هنلاقي مشرفات بتوزع مخدرات على الطالبات. المدينة الجامعية المفروض انها بتستقبل بنات الريف والصعيد، الناس اللي جايه من اماكن بعيد. طبعا دي حالات قليلة وحالات خاصة، لكنها اما تبقى ظاهرة تبقى موجودة. طبعا النهاردة حكاية الطالبات اللي لقوا واحد بيعريهم بعد نص الليل، ما هي دي ازاي دخل اساسا؟ الطالبات بيقولوا احنا فكرنا في الاول انها واحدة من بتعمل فينا حركة، فوجئنا باحدى بتقول انها شافت شاب وكان بيصورهم بموبايله. طب ازاي دخل؟ ازاي؟